نعم. الضمة والواو والألف والنون. وأما الضمة فتكون علامة للرفع إذا دخل في أربعة في أربعة مواضع: الاسم المفرد لجمع تكسير جمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. نعم. عبد المجيد تفضل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المحرم رحمه الله تعالى: باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم باختلاف العوامل الدالة عليها لفظا واختيارا. وأقسامه أربعة: رفع ونصب وجزم. فيقسمان من ذلك: الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها. ويقسمان من ذلك: الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. نعم. باب معرفة علامات الإعراب. للرفع 4 علامات: الضمة والواو. والواو والألف والنون. نعم. فأما الضمة فتكون علامة الرفع في 4 مواضع: الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. نعم. تحفظ محمد؟ تحفظ وما حفظ؟ نعم تفضل عبد ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الشيخ محمد محي الدين رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمات الأجرومية، قال: الاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام، وحروف الخفض وهي من وإذا وعن وعلى وفي ورب، والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والثاء. وأقول للاسم علامات يتميز عن أخويه الفعل والحرف لوجود واحدة منها أو قبولها. وقد ذكر المؤلف رحمه الله تعالى من هذه العلامات 4 علامات، وهي الخفض وتنوين ودخول الألف واللام ودخول حرف من حروف الخفض. أما الخفض فهو في اللغة ضد الارتفاع، وفي اصطلاح النحاة عبارة عن الكسرة التي يثبتها العامل أو ما ناب عنها، وذلك مثل كسرة الراء من بكر أو عمرو، وفي نحو قوله مررت ببكر وقوله هذا خطاب عمرو. فبكر وعمرو اسمان لوجود الكسرة في أواخر كل واحد منهما. وأما التنوين فهو في اللغة التصوير، تقول لون الطائر أي صوت. وفي اصطلاح النحاة هو نون ساكنة تتبع آخر الاسم لفظا وتفارقه خطا للاستغناء عنها بتكرار الشغلة عند الضبط بالقلم، نحو محمد وكتاب وإيه وصح ومسلمات وفاتمات وهن إذ وساءة إذن. فهذه الكلمات كلها أسماء بدليل وجود التنوين في آخر كل كلمة منها. العلامة الثالثة من علامات الاسم دخول ال في أول الكلمة، نحو الرجل والغلام والفرس والكتاب والبيت والمدرسة. فهذه الكلمات كله أسماء أحسن الله عليك شيخ. كلها أحسن عليك. فهذه الكلمات كلها أحسن عليك، كلها أسماء لدخول الألف واللام في أولها.
العلامات الرابعة دخول حرف من حروف الخفض نحو ذهبت من البيت إلى المدرسة، فكل من البيت والمدرسة اسم لدخول حرف الخفض عليهما ولوجود ال في أولهما. حروف الخفض هي من ولها معان منها الابتداء نحو سافرت من القاهرة وإلى ومن معانيها الانتهاء نحو سافرت إلى الإسكندرية وعن ومن معانيها المجاوزة نحو رميت السهم عن القوس وعلى ومن معانيها الاستئلاء نحو صعدت على الجبل وفي ومن معانيها الظرفية نحو الماء في الكوز ورب ومن معانيها التقليل نحو رب رجل كريم قابلني والباء ومن معانيها التأدية نحو مررت بالوادي والكاف ومن معانيها التشبيه نحو ليلة كالبدر ولام ومن معانيها الملك نحو المال لمحمد والاختصاص نحو الباب للدار والحصير للمسجد والاستحقاق نحو الحمد لله. ومن حروف الخفض حروف القسم وهي 3 أحرف. الأول الواو وهي لا تدخل إلا على الاسم الظاهر نحو والله ونحو والطور وكتاب مسطور ونحو والتين والزيتون وطور سينين. والثاني الباء ولا يختص بلفظ دون اللفظ بل تدخل على الاسم الظاهر نحو بالله لأجتهدن وعلى الضمير نحو صححنا هذا الشيخ هذه والله وبه أضربن القصول لأضربن القصول. أحسن لك. لأنه بك هنا قسم لا يجوز الحلف إلا بالله. والله وبه يعود ضمير على الله. أحسن الله عليك. والثالث الثاء ولا تدخل إلا على لفظ الجلالة نحو وتالله لأكيدن أصنامكم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لما ذكر المؤلف رحمه الله تعالى أقسام الكلام وأن أقسامه 3 اسم وفعل وحرف جاء لمعنى شرع في تعريف الاسم وأنه يعرف بعلامات، وهذه العلامات ذكر المؤلف رحمه الله تعالى أنه يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. يعني ذكر أشهر علامات الاسم، وإلا للاسم علامات أخرى. فمن علامات الاسم أنه يخفض، فلا يقع الخفض إلا على الأسماء، أما الأفعال فلا تخفض. فمن خصائص الأسماء الخفض وهو الجر، وكذلك من خصائص الأسماء التنوين، وهذا التنوين هو الحركة التي تلحق آخر الاسم. محمد تقول محمد، فهذا التنوين يدل على الاسم، وهو لا يلحق إلا الأسماء، وهي يعني نون
زائدة تلحق الاسم لفظا دون الخط، فالخط لا يكتب محمد بالنون، ولو كتب أحد بالنون لكان ذلك خطأ إملائيا، وإنما ينون بضمتين أو بكسرتين أو بفتحتين. هذا التنوين من خصائص الأسماء. فإذا وجدت اسما منونا فإذا وجدت التنوين دل على أن ذلك المنون اسم مباشرة، فلا ينون إلا الأسماء، الأفعال لا تنون أبدا. إذن من خصائص ومن علامات الاسم التنوين كذلك. ومن علامات الاسم دخول الألف واللام عليه. رجل تدخل عليه الألف واللام فتقول الرجل. كتاب تدخل عليه الألف واللام فتقول الكتاب، وهكذا. فإذا دخلت الألف واللام على الكلمة فإنما تدل على اسميتها، فتعرف أنها اسم مباشرة بدخول الألف واللام. وهذه الألف واللام تختلف معانيها، فمنها التعريف ومنها استغراق الجنس، فلا معاني، لكنها الألف واللام لا تدخل إلا على الأسماء. وكذلك من علامات الأسماء أنها تسبق بحرف خفض وحرف جر. فإذا وجدت كلمة قد سبقها حرف خفض فإن هذا يدل على أن ما بعد حرف الخفض اسم. حروف الخفض ذكر المؤلف رحمه الله، هذا يعني ذكر أغلبها، وإلا في حروف أكثر من ذلك، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وكذلك حروف القسم وهي الواو والباء والتاء. فإذا رأيت كلمة سبقت بحرف من هذه الأحرف فمباشرة تعرف أنه اسم مباشر، لأنه لا يسبق الكلمة لا تسبق بحرف من هذه الحروف إلا أن تكون اسما. الخفض من خصائص الأسماء، وحرف الخفض أيضا يدلك على الاسم مباشرة. وهذه الحروف لها معاني في اللغة، مثل قول من الابتداء وإلى الانتهاء، وعن المجاوزة، وعلى الاستعلاء، وفي الظرفية، ورب التقليد، والباء للمصاحبة مثلا، والكاف للتشبيه، واللام للملك والاختصاص، وهكذا. لها معاني، هذه المعاني تدل على المعنى الذي سيق من أجله الكلام. فهذا الاسم هذه علاماته، يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام عليه، وكذلك بحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وكذلك حروف القسم وهي أيضا حروف جر، لكن أيضا هي خاصة بالقسم. إذا أردت أن تقسم تأتي بأحد هذه الأحرف الثلاثة فتقول والله، والله، وتقول وبالله الباء، وتقول وتالله. هذه الأحرف التي يقسم بها، وهي حروف قسم وأيضا تجر ما بعدها، وهي من خصائص الأسماء. قد ذكر الشارح رحمه الله أن حروف القسم الواو لا تدخل إلا على الاسم الظاهر، هي مختصة بالاسم الظاهر، فتقول والله، وهي أم الباب، أم القسم،
الأقسام القسم يأتي بأحرف ثلاثة أكثرها وأشهرها أكثرها استعمالا ما هو؟ الواو، والله. ويأتي بالباء والتاء، ولكن الواو هنا الأكثر، وهي التي جاء ذكرها في القرآن كثيرا. فإن الله عز وجل يقسم بما شاء من مخلوقاته سبحانه، الأقسام كثيرة في كتاب الله عز وجل. والطور كتاب مسطور، والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها فألهمها. هذه الأقسام المتوالية، وهذا أطول قسم جاء في القرآن كلها، وهذه واو القسم. الله عز وجل يقسم بما شاء من مخلوقاته. أما العبد فلا يجوز أن يقسم إلا بربه عز وجل، بالله. كان حالفا فليحلف بالله أو ليدع، فلا يجوز الحلف بغير الله. فهنا الواو هنا قسم، والواو اختص بالاسم الظاهر كما ذكر الشارح. وتأتي الباء أيضا بالقسم، فتدخل على الاسم الظاهر وتدخل على الضمير، أو فتقول بالله، بالله لا أفعلن كذا وكذا، بالله لا أكرمنك، بالله. هذا قسم. الباء باء حرف قسم، وإن كان أقل في الاستعمال من الواو، الأكثر الواو. قال الشارح أنها تدخل على الظاهر والضمير. ضرب مثلا يعني أخطأ فيه رحمه الله في قوله بك لأضربن الكسول. هنا يعني كأنه يقسم بالمتكلم. الصحيح أن يقول والله وبه. هذا المثال المناسب، يعني الضمير يعود، ولذلك صححوها عندك. والله وبه لأكرمن زيد، يعني كانت تؤكد القسم بالله ثم تعود على أقسمت الواو حرف القسم اللي هو الشائع والأكثر، ثم عطفت عليه بإيش؟ بالقسم بالباء، وأسندته إلى الضمير، لأن الباء تدخل أيضا على الضمير، على الظاهر والمضمر. وتقول والله وبه لا أكرمن زيد. واضح؟ هذه تصححونها لأنها في خطأ. ثم الثالث من حروف القسم التاء، ولا تدخل إلا على لفظ الجلالة. تالله جاءت في القرآن وتالله لأكيدن أصنامكم، وتالله لأكيدن أصنامكم. فهي من حروف القسم. وحروف القسم هي تابعة لحروف الجر، فإن حروف الجر تابعة لحروف الجر التي هي من خصائص الأسماء، ولذلك جاء بها هنا. واضح؟ هذه علامات الاسم الذي ذكرها ابن أجرهم رحمه الله تعالى. وللاسم علامات أخرى، يعني من هذه أيضا يذكرها النحاة في الكتب الموسعة. فالإنسان هذه المؤلف رحمه الله اختصر الكلام وأتى بالأشهر من العلامات والأظهر التي يعني هي الأقوى والأظهر من علامات الأسماء. وإلا هناك علامات أخرى كالنداء، النداء من علامات الاسم. مالك بالجد والتنوين والنداء وأل ومسند للاسم تمييز حصل. فهذه العلامات يعني لم يستوعب رحمه الله كل العلامات، لكن لما كان هذا المتن مختصر للطالب المبتدئ فإنه يبتدئ به، فإذا توسع في الدراسة
فإنه يأخذ العلامات كلها. وهذا يعني عادة أهل العلم رحمهم الله، أنهم في الكتب المختصرة لا يتوسعون كثيرا، حتى أن يدخل الطالب هذا المختصر ثم بعد ذلك يترقى إلى ما بعده بعد إتقان المختصر هذا مثل المختصر الأول، يترقى إلى ما بعده ثم هكذا، فلا يؤخذ العلم دفعة واحدة. فالإنسان إذا أتقن المختصر والأصل الذي هو يعني لا خلاف فيه، ولذلك من توسع فيه مثل علم النحو وفي غيره من العلوم يدخل في الخلافات وأقوال مثلا في النحو أقوال النحاة والمدارس في النحو وأقوال يعني الخلافات في النحو، هذه كلها توسع. لكن لما كان المختصر أساس في تعلم العلم والفن الذي هو طالب العلم يدرسه ويبدأ به، كان فيه الاقتصار على الأمور الأساسية التي ليس فيها توسع. فإذا أتقنها الطالب إتقانا حسنا بعد ذلك يترقى. هكذا هو الطريق. لذلك يعني ما يجي واحد يقول يا أخي ابن جرير رحمه الله لم يذكر كذا الإسناد لأنه رحمه الله أراد أن يسهل عليك ويدخلك بتفاصيل كثيرة. فإذا أتقنت أنت الآن الأجرمية ثم أردت التوسع، هو يعرف هذه المسائل، لم يغفلها جهلا بها، وإنما يعني تركها حتى لا يتوسع توسعا يصعب على الطالب المبتدئ الإحاطة به. فإذا أتقن بعد ذلك هذا المختصر ثم أراد أن يترقى فإنه يأخذ المسائل بالتوسع. هكذا سلك العلماء رحمهم الله في المختصرات، فنتنبه إلى ذلك. واضح؟ إن شاء الله. شيء في سؤال؟ نبدأ التطبيق. نعم. وين يوسف بن يوسف راح؟ كان موجود. نعم. اقرأ. اقرأ عبد العزيز. ويكبر محمد. اي ها؟ اي وقفنا من يكبر محمد. اقرأ كلها هذه قصة شوي ثم نعود. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ويكبر محمد صلى الله عليه وسلم. لا اقرأ من أول هذا. هذه القصة قصة طفل طهور كالبر، ولد يتيما واستمر اليتم يلاحقه ويلاحق طفولته في طرقات مكة ودروبها، يذيقه المرارة يفجعه بأهله وأحبابه. ويكبر محمد صلى الله عليه وسلم وتكبر غربته، ويكتشف في دروب الحياة يتما أكبر من يتمه وهما أثقل من همه، فالأرض كلها يتم، والبشرية تئن هما وحزنا يعصر قلبها. والجزيرة العربية كانت غابة من الأصنام، وأودية تسيل دماء بريئة، تسيل عادات بالية وتقاليد محيرة. ماذا يفعل أمامها وماذا بيديه حيالها؟ ماذا يفعل سوى الغربة مهربا وملاذا؟ يناجي بها ربه ويعج إليها بالتوحيد والدعاء، وفي غربته الشعورية تلك تهبط عليه الرسالة، فيحمل الأمانة وينحدر بها نحو مكة، نحو أمته، فينطق بها بهجة وبشرى لهم، وينتظر الإجابة، وتأتي الإجابة على غير ما يتمنى ويحب. تأتي الإجابة سياطا وشتائم وتكذيبا له، وهو الذي يلقب بالأمين. فماذا فعل الأمين صلى الله عليه وسلم؟ نعم. وقفنا. ويكبر محمد. نعم. ويكبر. تفضل.
يكبر هنا فعل. فعل. كيف عرفت يا يقبل قد. يقبل قد والسين. والسين؟ سيكبر وقد يكبر، إذن هنا فعل. نعم. محمد هذا نوح. محمد كيف عرفت انه اسم؟ المحمد المحمد ما يقبل لانه هو علم هذا. إيه. لكن يقبل التنوين، تقول محمد ويكبر محمد، فهنا تنوين، والتنوين من خصائص الاسم. عرفنا انه اسم بالتنوين كما سبق معنا في الدرس. احسنت يا نوح. نعم. محمد صلى الله عليه وآله وسلم. صلى يعني فعل. صلى كيف عرفت انه فعل؟ يقبل قد صلى. قد صلى. هنا صلى فعل ماضي، لأنه تستطيع أن تدخل عليه قد فتقول قد صلى. وكذلك إيش؟ السين سيصلي. يصلي. نعم أحسنت. الله يا عبد العزيز الله اسم. كيف عرفت؟ دخول الألف واللام. دخول الألف واللام والقبول يسبقه حرف جر. من الله إلى الله. ولفظ الجلالة هذا خاص بالله عز وجل. قال سيبويه ايش قال عنه؟ أعرف المعارف، ولذلك يقال أنه رؤي في المنام فقال غفر الله لي بهذه الكلمة، أنه قال أعرف المعارف، فالله أعرف المعارف. نعم. صلى الله عليه يا نوح على حرف. نعم. والحرف ما تعريفه؟ لأنه لا محبوب ما علامة الاسم وعلامة الفعل، أي ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل، فهو يعني لا يكون اسما ولا يكون فعلا ولا يكون في علامة من علامات الاسم ولا علامة من علامات الفعل، فيكون حرفا. الحرف ما ليس له ايش؟ علامة. الحرف ما ليس له علامة، ولذلك الأسهل من الأقسام الثلاثة معرفة لمن تأمل هو الحرف، لأنه ما له علامة مباشرة. لذلك يقول بعض الشراح لو كان عندك 3 ثياب، واحد عليه علامة والثاني علامة والثالث خالي من العلامة، أيهما أسرع أنك تعرف تكتشف؟ خالي من العلامة، لأن العلامتين الاثنين دول تشوف أيهم اللي العلامة، أما الثاني ما في علامة فمباشرة تكتشف أنه المقصود. فلأن الحرف ما له علامة يكون الأسهل، فعلى هنا صلى الله عليه حرف، وهو كما قال نوح ليس له علامة، أو كما قال ابن جروم لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. طيب. وسلم يوسف فعل أيضا. كيف عرفت؟ يقبل قد سلم. قد وسلم أو سيسلم صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. وسلم. اثنتين صلى الله عليه وسلم. وتكبر غربته عبد العزيز. وتكبر تكبر فعل. فعل.
كيف عرفت؟ قد تكفر يكبر قد. وهو من أي الأفعال؟ فعل مضارع. لا، تكبر غربته. لا، تكبر فعل كما قال عبد العزيز، لأنه يقبل قد والسين سيكبر، قد يكبر. وغربته ينوح. وين كتابك هو الإنجيل؟ ثاني مرة ترك ما تأتي. ايه طيب. طيب ايوه. غربته ينوح. لأنه ما يعرف المعنى. المعنى. إيه ما المعنى غربته يا يوسف؟ قرب. ايوه الغريب. احسنت. ما هو الغريب؟ غريب اسم. ما معنى غريب يعني غريب؟ الغريب ها؟ الغربة. ما معنى الغربة؟ الغربة تعرف يوسف الغربة؟ والله يا أبو عمار ايه يا شيخ. ما هي؟ عجيب يعني شيء ها؟ عجيب، شيء عجيب يعني شيخ. إيه. صحيح من معانيه يعني معاني. غريب عجيب، لكن هنا ليس انه معنى العجيب. ايه غير الشيخ. الغربة غربة يعني ما استيحاش. ها؟ استيحاش. لا، الانفراد عن الشيء والبعد عن الوطن، البعد عن اي نعم. طوبى للغرباء. غرباء. الرسول صلى الله عليه وسلم قال بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا. يعني بدأ غريبا لأن بداية الإسلام كانت يعني قليلة في أول في الغربة. كان الصحابة رضي الله عنهم غريبين في مجتمع، من أكثر المجتمع في عهد الإسلام الأول الشرك، فبدأ غريبا. ثم أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه سيعود غريبا، يعني سيكون يعود كما بدأ. فالغربة بمعنى البعد عن مثل ما قال بعد عن الأوطان. تغرب عن الأوطان يقول الشافعي، تغرب عن الأوطان في إيش؟ بطلب العلا. وسافر فبالأسفار 5 فوائد: تخرج هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجد. فتغرب يعني ذهب. فالإنسان الآن مثلا الذي يسافر إلى بلد يعمل يقال فلان في الغربة، مغترب. المغتربون ولا لا؟ يعني ترك بلده وطنه وذهب. فالغريب يعني الذي يعيش يعني في هذا البلد ليس أهله وإنما وحيد. هذا إذا كان يعني في مكان. أما إذا كان مع إخوانه فإنه ليس غريبا، الحمد لله. الإخوان والإنسان يعني مثلا الذي يأتي، أنتم الآن أتيتم من الفلبين، هل تشعرون بالغربة ولا لا؟ ما تشعرون بالغربة، يعني لأنهم بإخوانكم وأحبابكم. فالإنسان على حسب البعد. لكن لو تذهب إلى بلد بعيد وليس فيه أحد يقول والله أنا استوحش قلبي، غريب، صرت غريب. فمعنى الغربة هنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعيش غربة في بلده مكة. والسبب أنه صلى الله عليه وسلم كان يرى الشرك والأوثان وينكرها صلى الله عليه وسلم قبل البعثة.
ولا يحب ما كان يفعله قومه، بل يكرهه ويأباه. كان يعني يتعبد ربه عز وجل على الحنيفية التي كان عليها إبراهيم عليه السلام. وكان هناك قلة من الناس من قريش وغيرهم على الحنيفية، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان له أصحاب من الذين هم على الحنيفية الغرباء في ذلك المجتمع، ومنهم زيد بن نفيل، نعم. زيد بن عمرو بن نفيل الذي هو أبو سعيد بن زيد رضي الله عنه، الذي من العشرة المبشرين بالجنة. ومما يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم يعني دعاه إلى طعام وغريمة يأكل، فكف يده، قال أنا لا آكل إلا ما ذكر اسم الله عليه، يقوله زيد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد ذكر اسم الله، فكذلك نبينا صلى الله عليه وسلم هو لا يأكل إلا ما ذكر اسم الله عليه، حتى قبل إيش؟ قبل النبوة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم غريبا في ذلك المجتمع، وهذا الذي أشار إليه المؤلف هنا، قال ويكبر محمد صلى الله عليه وسلم وتكبر غربته، تزداد معه الغربة، لأنه يعيش وإن كان يعيش في بلده وبين قبيلته، إلا أنه يجد الغربة في هذه الاعتقادات الباطلة في الأصنام والأوثان التي يكرهها ويأباها، وهو على الدين الحنيفية ملة إبراهيم عليه الصلاة والسلام، أبيه على ملة أبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث يتعبد ويتحنث ويذهب إلى غار حراء ويجلس الليالي ذوات العدد. كان صلى الله عليه وسلم لا يشهد مع المشركين أعيادهم وتجمعاتهم التي فيها الشرك والأوثان، ولا يشهدها أبدا، فكان غريبا صلى الله عليه وسلم. فهذه الغربة يا نوح، عرفت غربة؟ أي. فكل ما كان الإنسان يعني غريبا في حاله، يعني هذه شيء نفسي، ليس يعني أمور نفسية وليس بالحال. فهذه الغربة التي أشار إليها المؤلف هنا عند النبي صلى الله عليه وسلم. وتكبر غربته، مهم يا نوح أن تزداد معرفة بالمفردات، لأن هذه يعني كل واكتب، احذر أن تحطها بذهنك برأسك، اكتبها، اكتب معنى الغربة إذا كنت لا تفهمها. تفهمها يا عبد العزيز أنت الغربة؟ تفهم، فالحمد لله، لأنك إذا أنت جديدة عليك تريد ألا تنساها فاكتبها. ما تقول والله خلاص حبيبي، تمكن بكرة تقول والله نسيت ما ذكر لنا من معنى الغربة، ايش غربة؟ فإذا كتبت الشيء فإنك تعود إليه. ولذلك هذه فائدة الكتاب، اللي الطالب العلم اللي ما معه كتاب يا أبو عبد المجيد بس يحضر، هذا حضور ناقص، وما معه قلم كما سبق في الدرس الأول يوم تكلمنا عنه. عن التقييد وعن وصايا لطالب العلم، أن الإنسان ينبغي أن يكون معه كتاب وأن يكون معه قلم وأن يكتب، فإن الله عز وجل جعل في هذا القلم العلم. فأول ما نزل على النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم القلم. هذه آية من آيات الله. نون والقلم وما يسطرون. القلم يعني طالب العلم اللي ما معه قلم وكتاب زي نوح كذا شفافين ما يصير، ما طالب علم. لازم يصير معك قلم وكتاب كما مر
معنا في الدرس الأول أنه قال قلم بدينار، الذي كان يكتب وانكسر قلمه فخشي أن يفوته العلم الذي يقيده، فقال مباشرة من يعني أعطونا القلم بدينار، القلم بدرهم مؤقت، هذا اشترى قلم ب100 ريال عشان يستعجل، فأتته الأقلام كل واحد يقول خذ بس عطنا فلوس. فهمت علي؟ الحمد لله الآن القلم يمكن بنص ريال، إذا اشتريت قلم تكتب فيه العلوم التي تحصل عليها. فأنت الآن يا نوح ما عرفت غربة، واضح؟ الآن عرفتها قيدها. لذلك يقول الشاعر ايش؟ العلم صيد يا عبد المجيد، قيد صيودك بحبال الواثقة، فمن الجهالة أو من الحماقة أن تصيد غزالة تتركها بين خلائق طالب. الواحد إذا صاد صيد يتركه، العلم صيد لا. فهذه من الأساليب، من الأمور اللي ينبغي لطالب العلم أن يعتني بها، كتاب، قلم، وإذا صار معه شنطة وكذا مهم جدا. أما يأتي بناس كتاب ولا يحط كتابه بالديتش مثل ما يفعل الطلاب، ولا هذا خطأ. كتاب يكتبه ويقرأ الدرس قبل أن يأتي. مثلا الآن هذا معكم ولا لا؟ معكم هذه اللي طبعناها وكل واحد أخذ نسخة يا عبد المجيد ضيعتها. هذا الكتاب يقرأه مثلا نوح، يقرأه يوسف، يقرأه، فإذا أشكل عليه شيء يحط عليها غربته. أنا ما عرفت غربته، أنا الآن أريد أن أعرف الاسم والفعل والحرف قبل الدرس. الطالب لابد أن يكون مستعدا للدرس قبل الدرس. فإذا مثلا عرف يكبر محمد غربته والله ما عرفت يا نوح، أحط عليها خط وأنتظر حتى تبين لي وتوضح، فأكون مستعد وجاهز لتلقي المعلومة. فإذا تلقيتها فاكتبها حتى لا تنساها، فإن لم تكتبها ضاعت عليك، مثل اللي يصيد ويترك صيده طالب كما قال الشاعر. فانتبهوا، هذه أمور مهمة جدا لطالب العلم، ليس بس في درسنا هذا، كل الدروس. طالب العلم لازم يصير عنده كتاب وقلم ويسجل ويرجع، وقبل الدرس يستعد وبينام. انتبهوا، هذا مهم جدا. فأنت عشان تحصل العلم لابد يصير عندك ما قبل الدرس وبعد الدرس وأثناء الدرس، كل هذه أمور تكون جاهز فيها، واضح؟ والكلمات التي تشكل مثل الغربة هنا يا نوح، أنت الآن يعني عرفت العلامات التي هي علامات الاسم كما في درسنا اليوم، لكن لم تعرف معنى غربة فأشكل عليك، فتحتاج إلى أن تعرف إيش معنى الغربة، فعرفتها الآن فتكتبها وخلاص تبين لك أنها اسم، لأنك تقدر تقول الغربة، غربته دخل عليها الألف واللام يا يوسف ولا لا؟ الغربة. فتقول الغربة، الغربة، واضح؟ جمعها غربات. ها؟ جمعها غربات. جمعها غربات. غربات. سؤال جيد. الغربة جمعها ايش يا عبد العزيز؟ غرائب. غرائب؟ يمكن تجي بعد احيانا تكون يا شيخ بالثنتين، يعني يكون في جمع غربات. شلون؟ اكثر من جمع غربات. الآن عندنا غربة ما جمعها، وعندنا غريب ما جمعه. غريب غرباء. غريب غرباء. طوبى للغرباء الغريب. طيب غربة ليش ما جمع؟ غرائب احيانا تكون جمعين، يعني يكون لها صيغتين في الجمع، اكثر من صيغه. ايه الجموع تختلف، في جموع قله وجموع كثره،
جموع قلة قد تكون لها أكثر من وزن في جموع قلة. غرائب في جمع غريبة يا شيخ غرائب. ها جمع غريبة. يقول عبد المجيد إن غرائب مفردها غريب، غريبة. وغرباء مفردها غريب، غريبة. وغربة يعني مفرد. غربة مفرد ولا يا يوسف؟ ولا ها؟ غربة مفرد ولا جمع؟ غربة. قربة نعم. ويدل مفرد يا شيخ لأنه يسأل قربات الجمع. الجمع يعني في دينه وقال قربة احنا مفرد. نسأله ما يسأل. أظن هذه يعني مفرد. ايه غربة مفرد. طيب هذا فأعطونا الجمع. غربات. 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 ايه وصلنا إلى غربات. إيه. سؤال يوسف جيد. الآن عندنا غريب، قرباء. غرائب ما غرائب. مثل الشيخ فريد فرائد. ها؟ مفردها. ايش؟ مفردها. لا غرائب الآن غرائب جمع. نعم. من أي نوع جموع؟ التكسير. تكسير. أحسنت يا عبد المجيد. ما هو التكسير؟ ما تعريف التكسير؟ هو مر معنا ولا ما بعد مر؟ لا لسه بس ما له صيغه يعني ما لها يعني ان يكون اخره مثل الف ونون الف او نون او ياء. أكثر من اثنين وثنتين بتغير صورة المفرد. تغيرت صورة المفرد. غرائب دل على أكثر. غربة غربات تكون جمع مؤنث سالم لأنها غربة مؤنثة. غربة مؤنثة التي هي ايش؟ المقصود في موضوعها اللي هو غربة هنا تكبر غربته. فإذا عندنا غريب وعندنا غربة وعندنا غرائب. يعني لما تقول مثلا عن شيء أتى بالغرائب، هل الغرائب يعني المقصود به الغربة؟ العجائب، الأشياء العجيبة الغريبة. إيه غريبة وغرائب. أما الغربة اللي ذكرها المؤلف في سبب كلام فهي جمعها غربات. فإذا يا يوسف إذا وش الجمع؟ غربة غربات. غربات جمع غربات. جمع مؤنث سالم. مؤنث سالم. جمع مؤنث سالم وما دل على أكثر من اثنتين سيأتينا بزيادة ألف وتاء. مثل الشيخ ظلمه وغرفه. اي نعم زي ظلمة ظلمات. غرفات. غرفات وهم في الغرفات آمنون. الظلمات يخرجهم من الظلمات إلى النور. ولماذا جمع الظلمات وأفرد النور يا عبد المجيد؟ هذا مر معنا بالتفسير. يخرجهم من الظلمات إلى النور. لماذا جمع الظلمات وأفرد النور؟ ما حضرت؟ يمكن تكلمت عنه. اي لا مر معنا. وش عبد العزيز؟ شيخ كثرة طرق الظلمات وان طريق الحق واحد. احسنت هذا صحيح. الله عز وجل ذكر الظلمات وذكر النور. فالظلمات كثيرة والطرق الضلال كثيرة. أما طريق الحق فهو واحد. اهدنا الصراط المستقيم. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم خط خطا مستقيما، خط خطوطا بجانبه التي تأخذ يمينا وشمالا. هذه كثيرة. هذه هي الظلمات. والنور واحد. لذلك الله عز وجل أفرد النور وجمع الظلمات. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، كما قال يخرجهم من الظلمات إلى النور. نعم. ونقف على هذا. إيه احنا قلنا كم بداية الدرس؟ متى تبدون أنتم درس؟ إيه خلاص إذا 6 نقف إن شاء الله.
ونبكر ان شاء الله عاد خلص ان شاء الله.